شوفوا الاخوان، واحد السيد في الغربة الطريقة اللي كيخدم بها صراحة ربي، الا كانوا ناس كاملين بحال هاد الشخص هذايا راه كيدلوا بالخدمة صراحة. دابا تخيل راسك هاد السيد هذا كيتباهى بغار ال patron ديالو وصحابو بانه قادر يهز 4 السنادق في ضربه واحدة، يعني السيد واعر. وهاد الشيء هذا كامل كيبين بانه هو خدام والناس اخرين ما خدامينش، يعني الناس اللي ما قادرينش يهزوا 4 السنادق يعني ما خدامينش. واذا كان انت الله سبحانه وتعالى عطاك الصحة قادر تهز 4 سنادق، كاين الناس اخرى ما قادراش تهز 4 سنادق، يلاه تقدر تهز واحد وبالدرع، وفهمتي. ولا داك الشيء الانسان خاصو يخدم بعقله، ما يدللش راسو وما يخرجش على ناس اخرين في الخدمة. يعني من ال patron ملي غادي يشوف انت لا تهز 4 سنادق غادي يقول حتى واحد اخر خاصو يهز 4 سنادق. وهادشي هذا كيتسمى الدل والعبودية. راه الانسان شوف الانسان يخدم بعقله، ما يغش ما والو، يخدم قال جهدو باك باك وصافي. ماشي انت 4 البيكان، الله يا اخي كارثة هادية. والناس بحال هذا هما كيدلوا الخدمة في الغربة صراحة ربي، وحتى في المغرب كاين هاد النماذج بحال هذا هما كيديروا، يعني كيبغي يبين بانه هو اللي كاين، ما كاين حتى شي واحد اخر احسن منه. ايوا ما تغركش الصحة ديك، راه الصحة ديك تقدر تخونك في اي دقيقة. على داك الشيء خدم قد جهدك، خدم قد الاستطاعة ديالك الاخ، هادشي اللي كاين.